تخيلوا لو الحريم بيسوقن ونلقالهم في كل شارع طرايف، تلقى العجايز في الشوارع يدورن وسيارة الإسعاف ترقب حتايف، واللي تأخرنا دقايق يصيحن ثم ركبن فوق المواتر ولايف، قامت تكبس لك بالأنوار يا هن بين أخوياك وصرت محرج وخايف. وتخيلوا لو ذات يوم يمرن عليك دوريات والجمس طايف، ويوم اطرحوه يصير موقفك محزن، تلقى العجوز مكلبشه يا حسايف، وتلقى البني في كل جلسة يتكن طقت بلوت ومعهن الكيف كايف، هذه تبى تحكم وهذه تبى صن، والبيت ضايع دون طبخ وغرايف، اللي ذنوبك فوق راسك يحنن، اللي في قلبك طلعتها الشفايف، انظارنا من فوق ذكرك يشوحن وشوف شيء ما تشوفه يهايف حق المرة، يا شيخ تلعب على من خبلان حنة ولا ويش انت شايف، وننت عن صوت الأرامل ينوحن، وننت عن حق المرة فالوظايف، وننت عن جملة بنات يضيعن، وننت يا راعي العلوم النصايف، لو هي بديكم كان قلتوا يغنن، لكن صدمتوا في الجبالة النوايف، من دونهن حنة وفي قلوبنا هن الطاهرات الساجدات العفايف، والمسألة لا صار لحقة شرفهن يروح فيها يا زلفة طوايف، هذا كلامي واسمع زين واذعن، قلته لاني من تواليه خايف، قلته وباقف وارفع الصوت واعلن إرادة الأمة على لسان نايف، ما هو تخلف لا رفضنا يسوقن رس التخلف، لا تركنا العطايف.